شكون انت؟ رانا رايحين نتلاقاو في l'intersection اللي جاية. اه. كي كنت انا قاطع طريق جيت انت en vitesse. ب la vitesse تاعك راح لك ال contrôle وطيرتني انا وال bébé ديالي، كنا قاطعين. انا اللي كنت ناوي نسقهوى بعقلي. كامل راهم يلوموا فيك، راجل هاد المرأة، ولاد هاد الشيخ، ويماك كامل راهم حزنانين. يبغوا صحابك دايما يقولوا لك ما ديرش la vitesse.